الاحتفال بالمولد النبوي بين الامتثال والاستثقال. بسم الله الرحمن الرحيم. ابتداء شرع لنا نبينا الكريم الاحتفاء والاحتفال بذكرى مولده الشريف، ولم يفوض لنا الكيفية، بل بين لنا الطريقة المثلى للاحتفال، فكان يصوم يوم الاثنين ويذكر مناسبة ذلك قائلا: فيه ولدت وفيه أنزل علي، أخرجه مسلم. فهو لا يصوم يوم الاثنين فقط لأنه يوم مولده الشريف، وإنما يصومه لمناسبات كثيرة، فهو يوم ولد فيه، وهو يوم نزل فيه الوحي، وهو أيضا يوم هاجر فيه، وهو يوم بلغ ووصل فيه إلى المدينة، وهو يوم انتصر فيه يوم بدر، وفيه اكتمل نزول القرآن الكريم، وهو كذلك يوم رفع فيه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الحجر الأسود، كما أن الأعمال تعرض فيه على الله عز وجل. قال ابن عباس رضي الله عنه: ولد النبي صلى الله عليه وآله وسلم يوم الاثنين، واستنبئ يوم الاثنين، وخرج مهاجرا من مكة إلى المدينة يوم الاثنين، وقدم المدينة يوم الاثنين، وتوفي صلى الله عليه وآله وسلم يوم الاثنين، ورفع الحجر الأسود يوم الاثنين. أخرجه أحمد، وزاد الطبراني في المعجم الكبير: وفتح بدرا يوم الاثنين، ونزلت سورة المائدة يوم الاثنين: اليوم أكملت لكم دينكم. إذن فمن احتفل بيوم الاثنين فلم يحتفل بالمولد الشريف فقط، بل احتفل أيضا بنزول القرآن، واحتفل باكتمال نزول القرآن، واحتفل بجميع المناسبات آنفة الذكر. وهذا من بركات الاقتداء التام بهدي رسول الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما من احتفل في اليوم 12 من ربيع الأول فإنه ليس على يقين من أمره، فقد قيل إن المولد الشريف كان في غير هذا التاريخ. قال الحافظ الذهبي رحمه الله: ولد صلى الله عليه وآله وسلم 12 ليلة مضت من ربيع الأول، وقيل من رمضان يوم الاثنين حين طلع الفجر. وعن أبي جعفر محمد بن علي قال: ولد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يوم الاثنين ل10 ليال خلون من ربيع الأول. انتهى، كما في سير أعلام النبلاء. إذن من يدري لعل المحتفلين بيوم 12 من ربيع الأول لم يحتفلوا بيوم المولد الشريف. ومن حيثية أخرى، غالبا ما يوافق يوم 12 من ربيع الأول يوما غير يوم الاثنين، فتجد المحتفلين أحيانا يحتفلون يوم السبت، وأحيانا أخرى يحتفلون يوم الأحد، وهكذا. فإنهم حتى لو أصابوا يوم المولد السنوي فإنهم غالبا ما يخطئون يوم المولد الأسبوعي يوم الاثنين، وعليه فلم يفتهم الاحتفال بيوم المولد الشريف يوم الاثنين فقط، بل فاتهم الاحتفال بيوم نزول القرآن، وفاتهم الاحتفال باكتمال نزول القرآن، وفاتهم الاحتفال بالمناسبات التي أشير إليها سابقا. وهذا حال يذكر بحال اليهود والنصارى حين أخطأوا في تعيين اليوم المعظم أسبوعيا يوم الجمعة، كما أن ذلك أيضا يعطينا إيحاء بالطريقة التي سلكوها في تحديد اليوم المعظم فضلوا عن معرفته. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: نحن الآخرون السابقون يوم القيامة، بيد أنهم أوتوا الكتاب من قبلنا، ثم هذا يومهم الذي فرض عليهم فاختلفوا فيه، فهدانا الله، فالناس لنا فيه تبع، اليهود غدا والنصارى بعد غد. أخرجه البخاري ومسلم. ومن حيثية أخرى، فإنك تجد طريقة المحتفلين بيوم 12 من ربيع أنهم مهما بالغوا في تلحين القصائد وإجادة الأناشيد فإن ذلك لا يرقى إلى روحانية الصيام، فخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم.
فالطريقة المثلى في الاحتفال بذكرى المولد الشريف هو احتفال صاحب الذكرى نفسه، وهو الصيام. نعم، إن تحري صيام الاثنين أسبوعيا أثقل على النفس بكثير من الحضور الجماهيري في يوم واحد من السنة، ولذا يكون الاحتفال على طريقة الصيام ثقيلا على النفس، ولكن في المقابل يكون ثقيلا في الميزان يوم القيامة. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. فبعد هذا من تأمل الفرق بين الاحتفالين زمانا وهيئة وطريقة علم يقينا أن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وفي الختام نؤكد أن الاحتفال بذكرى المولد الشريف سنة مؤكدة، لكن على طريقة صاحب الذكرى نفسه. وكلما ابتعد المحتفلون عن هديه وطريقته ابتعدوا عن الأفضل والأمثل. أمامك فانظر أي نهجيك تنهج، طريقان شتى مستقيم وأعوج. ولسوف ترفع بالكرامة أمتان هي بانتظارك في المقام الطاهر، فيها رجال نصروك وإنهم من خير أنساب وخير عشائر. ولسوف ترفع بالكرامة أمتان هي بانتظارك في المقام الطاهر.